Salam les filles, j'espère que vous allez bien. Moi ça va, alhamdoulilah. Donc, comme je vous ai promis, je partage avec vous mon expérience avec l'appareil d'épilation à lumière pulsée. Alors, les filles, l'appareil اللي عندي c'est le Philips Lumière Prestige. كاينين les appareils القدام هنايا مكتوب Philips Lumière ماشي Prestige mais Advanced. Il y a une différence bien sûr, c'est que les appareils القدام ما فيهمش كامل الريسان، يعني ماشي شاك زون لو كور ديالنا عندها راس خاص بيها، مي بلوتو كاين برك واحد، مي هدايا فيه بزاف. autre chose تانيك هذا سي با كيما يقولوا الليزر المنزلي، لا هدايا سي ازاله الشعر بالنبضات الضوئيه. وفيه هاد لي كات زومبو، واحد بور لو كور، واحد بور لو فيزاج، واحد بور لا زون انتيم، et un autre pour les aisselles. كاين دوطخ زاباغاي ما تلقاوش فيهم هاد لي كات زومبو، تلقاو فيهم جوست ان بور لو كور، هادوك تلقاوهم موان شير. دونك بارلون دو بري، انا هاد لاباغاي ديالي شريتو ب6 ملايين. كاينين دوطخ زاباغاي تلقاوهم 3 4، دونك من 3 ملايين حتى 12 مليون. علاش هاد لا ديفيرونس دو بري؟ باسكو كاين دي زاباراي ما تلقاوش فيهم كامل هاد لي زومبو دو ان، تلقاو فيهم غير واحد ولا زوج، مي هدايا فيه هادوك 4 ريسان، واحد بور لو كور، واحد بور لو فيزاج، un autre pour les aisselles ou l'autre pour la zone intime. autre chose تانيك علاش لا ديفيرونس دو بري، تلقاو كيما هاد لاباراي اكزاكت كيما هدايا سوا بصح تلقاوه ب 3 ملايين 4 ملايين. علاش؟ باسكو لو نومبر دو فلاش ماشي كيف. انا هاد لاباراي فيه 250,000 فلاش، شاك فوا تخرجوا فلاش راهي تنقص. يا دوطخ زاباراي تلقاو فيهم 100,000 فلاش، هادوك تلقاوهم ب 4 ملايين 3، كل واحد كيفاش يبيعهم. دونك ما جي بريفيري نشري هذا تاع 250,000 فلاش، باسكو لو فات يخلصوا لك هذوك لي فلاش راح ترميه، باسكو سي ان اباري جوتابل. مانو حنروح باش نوري لكم لاباري واش فيه كامل وكيفاش تستخدموه. دونك جاي كيما هكا دون زين بواط مكتوب فيها كل شيء. الوغ واش فيه لاباري ديالي؟ عندي لو شارجور. الوغ قبل ما تستخدمي لاباري تاعك لازم تشارجيه، وكي يكون يتشارجا جامي تخدمي به، ديجا لي فلاش جامي يخرجوا وهو يتشارجا. واش عندي هنايا؟ فوالا هذا هو. دونك عندي لا تيت هذيك جاي كوم ان بيستولي، فيه ان لومبو، هاد لومبو اللي فيه تاع لو كور تاع لي برا و لي جامب، وفيه 3 زوطر زومبو. هذا الريسان واحد كيما قلت لكم تاع الفيزاج، واحد بور لا زون انتيم و لوطر بور لي زيسيل. فوالا كاين تانيك هادوما باش تمسحوا بيهم هاد لي زومبو كي تكملوا مور شاك ايبيلاسيون تمسحوهم. يا اوسي هدايا عنده كونطرا تاع عامين، والكتيب الصغير هذا باش فيه كامل توضيحات على هذا الجهاز. فوالا وعندي تانيك هاد سو بوشيت داخل. واش كاين فيها هاد لا بوشيت؟ كاين فيها هاد 3 جيوب هادوما بور لي زومبو ديروهم لداخل اذا حبيتو تنحوه من لا بواط. فوالا الو لي في، فوالا ها هو لاباري ديالي كوم ان بيستولي. نحي هاد لي زومبو يتنحاو فاسيلمون، شوفوا. دونك هاد لومبو اللي فيه ما فيه حتى ديسان، اوكان ديسان. هدايا تاع لو كور لي برا و لي جامب. لي زوطخ زومبو كيما هدايا راهو موصول لو فيزاج، دونك هذا بور لو فيزاج.
Il y a un autre pour la zone intime, c'est clair le dessin. وهدايا et pour les aisselles تاني le dessin تعرفوا بلي تاع les aisselles. Voilà. وعندي لاباراي ديالي ها هو فيه لي بوطون وفيه هدايا كيما راكم تشوفوا. هذا اللي نعبزو به باش يخرجوا اسمه لي فلاش. كيما قلت لكم انا هذا فيه 250,000 فلاش كامل ما يخلصوش. الوغ باش نفهمكم، اذا كنتو رايحين تستخدموه بور لا بروميير فوا واش رايحين ديروا، تشعلوا لاباراي ديالكم، شوفوا راهو شعل راكم تشوفوا، وديروا لومبو اللي تحتاجوه. ديزون كو رايحين نديروا ايبيلاسيون بور لي برا، راح نديروا هذاك اللومبو اللي ما فيهش كامل ديسان. انا راني درت هذاك لومبو ما فيهش كامل ديسان. جو سي با اسكو راكم تسمعوا الصوت هذايا، عنده صوت خفيف كي تشعلوه. فوالا. الو الحاجه الاولى، اذا كان الاستعمال الاول تاعكم واش راح نديروا ريشيرش باش هاد لاباراي واسمو رايح يدير ريشيرش باش يلقى لابو واسمو لو تيب دو بو ولا لا كولور دو بو تاعكم، لو نيميرو اللي رايحين تستخدموه. دونك انايا كي خدمت فيه بور لا بروميير فوا درت ريشيرش دار لي نيميرو 5 سي بور لا بو لا بلو كلير. دونك لي في كون يوتيليزي هاد لاباراي كي تستخدموه بور لا بروميير فوا، لازم دابور تشعلوه وديروا ريشيرش باش تعرفوا لو تيب دو بو تاعكم، ويبان لكم هنايا لو نيميرو اللي رايحين تستخدموه. دونك نشعلوه دابور، نديرو واش راح نديرو هنايا هذا اللي مكتوبه سي ديزيني ريشيرش، نعبزو عليه وراح يبدا يحوس. وقتاش يبدا يحوس؟ كي يكون هاد لومبو اون كونتاكت ديريكت مع لابو ديالكم. فوالا شوفوا هو وحده راح يدير لي. شوفوا كيفاش دار لي لو نيميرو 5 سي لو بلو كلير، يعني لابو تاعك كي تكون لا بلو كلير بلونش يدير لك نيميرو 5، ولو اس كي تكوني برونات. فوالا. وهنايا نديرو اوكي وتبداي تخدمي به. فوالا كيفاش تخدمي به. لازم كيما قلت لكم لومبو يكون اون كونتاكت مع لابو، وهاد لا بارتي راح تشوفوا فيها شاله. دونك نديرو كومسا ونعبزو هنايا باش يخرجوا لي فلاش كومسا هكذايا. راكم تشوفوا فيه كيفاش شاعل هكذايا، وتعبزو لهنايا تعبزو باش يخرج لو فلاش هذاك. شفتوا؟ نعاود وحده. فوالا وتكملوا هكاك. دونك نتوما كي تخدموا به فوميو وتخاسي بحاجه هكذايا باش ما تراتيوش بلايص. دونك هذا واش نعرف على هذا لاباري. فوالا. الو اوتر شوز بغيت عليك فيه سيك هاد لاباري كيفاش يخدم. كل ما تكون لابو تاعك بلونش ولا كلير كل ما يكون خير. كل ما يكونوا لي بوا تاعك دو كولور فونسي نوار ولا مارون فونسي كل ما يكون خير. راهو مكتوب هنايا في لابواط سي ديسيني لي كولور و لي تيب دو بو. هنايا سي لي تيب دو بو لي يقدروا يستخدموا هاد لاباراي. وهنايا تانيك لي كولور دو بوال كي تكون البوال كريز روج ولا شقرة ما تقدرش تنجح لك ليبيلاسيون بهاد لاباراي. وكي تكون لابو تاعك خاصك بلا كوندير فوالا برونات فريمون برونات كراف ما تنجحلكش تاني ليبيلاسيون بلا لوميير بولسي. اوسي البنات في نهارات لي بروميير جور كي تخدموا به كيفاش رايحين ديروا، لازم ديروا ان امبلوا ان بلانينغ تتبعوه. ستادير لي 4 بروميير موا كيفاش رايحين تخدموا به. رايحين تخدموا شاك 10 جور اون سيونس ديبيلاسيون، يعني ديروا 3 سيونس في الشهر، ولا تقدروا ديروها تانيك شاك 15 جور، سواء شاك 10 جور ولا شاك 15 جور ديروا اون سول سيونس وتكملوا هكاك 4 شهور. من بعد تبداو تنقصوا شويه لي سيونس، سيتادير اوليو ديروا وحده
chaque 15 jours ديروا وحده chaque mois وهكاك وانتوما مع لي سيونس الاولين vous allez remarquer que les poils بداو ينقصوا وتانيك حتى لا كولور تاعو تنقص وميم اللي عندهم هذاك البروبليم تاع جلد الوزه راح يروح ولابو تاعكم تولي رطبه ونقيه وصافيه. الوغ لي في هاد لاباراي قبل ما تبداو تخدموا به لازم لابو تاعكم تكون ديجا نقيه تكون بيان بيلي. ديروا ليبيلاسيون تاعكم كيما موالفين الا كنتو ديروها بلا سير ولا بلا كريم ولا بالغازوار المهم لازم تكونوا درتو ديجا فوتر روتين ايبيلاسيون ولابو تاعكم تكون نقيه وناشفه ما لازمش تكون مشمخه تكون نقيه وناشفه. تقدروا تخدموها لو ميم جور ولا في هذيك الساعه تكونوا كملتوا ليبيلاسيون بلا غازوار ولا بلا سير من بعد تخدموا بهاد لاباراي. اوتر شوز كي تكملوا تخدموا بهاد لاباراي ما لازم ديروا اسمو لي سوان ولا لي كريم حتى لو لوندومان هكاك باش ما تطروش لابو تاعكم. كاينين تاني اللي سقساوني اسكو صافي مانون دو تو كي تخدموا بها ما تحسوش كامل صافي با دو تو ما كانش كاع وجع دونك نورمال. كوا دوطخ دورون لا بيريود ما تخدموش بها هذه نصيحه نعطيها لكم ما تخدموش بها وانتم بلا بيريود تاعكم. دونك ما بقى لي غير نقول لكم لي في ان شاء الله نكون افدتكم مون اكسبيريونس مع هاد لاباراي وان شاء الله نكون جاوبت على كامل تساؤلاتكم. دونك اذا عندكم دوطخ كيسيون لي في نيزيتي با ملي بوزي. فوالا دونك نقول لكم باي باي لا بروشين فيديو ان شاء الله. سلام.